8% تكوين في الرياضيات في الجزائر، لكن في المعدل الوطني تقريبا 15 إلى 20%. انا عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان افهمك. حتى الحضارة الإسلامية بدات تتغلغل من جراء هذه الأعمال. حتى الحضارة الإسلامية بدات تتغلغل من جراء هذه الأعمال. الراجل ده عبيط جدا، هو عارف انه عبيط، والحكومة عارفة انه عبيط، يعني مكتوب في الباسبور عبيط، وفصيلة الدم أبيته. Donc واحد لابد يكون ياخذ حسابه مليح كما يقول الرب سبحانه، ما يحبش اللي يكزاجيريو بزاف. Donc واحد يمشي بالعقل حسب قيسو كما يقول الرب سبحانه، ما يحبش اللي يكزاجيريو بزاف. Donc واحد يمشي بالعقل حسب قيسو. هذا راه عالم كبير متخصص في الالكتروجين تاع الهواء ذاك تاع القبار وال calcaire ولا هذا راه متخصص. لكن يقعد في الشعر، اقعد في قول اعوذ برب الفلق. والله لاباس يا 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 هاي يا يروح يا الاجتماع نتاع الولاية، روح لاباس. لا لا لاباس، نقول لك حاجة، دوك الاحساس اللي نحس فيه من داخل على بالك بلي دوك قادر نصرتك حي، فهمت؟ ومن ما بغاكش نبلعك. لكن يقعد في الشعر، اقعد في قول اعوذ برب الفلق. هذه الحقيقة. هذا راه داهية، هذا راه علامة تطلعوا فيه، هذا قاري العلوم السيكولوجيا والآداب والتاريخ سمعته. لكن يقعد في الشعر، اقعد في قول اعوذ برب الفلق. شوف انا نضربك، شوف نريفورميك 100%.